اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. معكم ولاد قناه كيكات وحلويات. كل سنه وانتم طيبين. هنعمل النهارده معانا اول حاجه من نواعم العيد ان شاء الله. هنعمل كميات قليله، يعني هنعمل من كل حاجه نص كيلو علشان الناس اللي عايزه. طبعا انتوا عارفين الحاجه غاليه، والناس اللي عايزه تعمل كميات قليله طبعا حابه انت بقى تزودي الكميه، يبقى هتضاعفي المقادير في كل حاجه. ان شاء الله مقادير سهله وبسيطه، وكحك على البارد سهل جدا، من اسهل الحاجات اللي ممكن تعمليها. ممكن تعمليها بالمضرب الكهربائي او بالعجان او على ايديكي، بس طبعا على ايديكي هياخد وقت كبير جدا، بالذات في الكحك على الباب. معانا 250 جرام من السمنه، اهم حاجه تكون السمنه ساقعه من التلاجة. عليهم 50 جرام من السكر اللي هو معلقه ونص سكر بودره طبعا. بضربهم كويس لغايه ما القوام يفتح معايا كده، ويبقى لونه ابيض، كاني بعمل بيتي فور لما بحط الزبده مع السكر وبضربه من الاول. اول ما القوام يفتح طبعا ده بيسهل عليكي الموضوع لما تكوني حاطه السمنه في التلاجة، فالقوام بيرتفع معاكي كده ويفتح اسرع. طبعا هنضربهم كده، هنجهز الدقيق بتاعنا اللي هو نص كيلو دقيق متعدد الاستخدامات. عندك الكوثر، عندك الجمل، عندك في انواع كتير جدا موجوده في السوق حلوه جدا للكحك. طبعا احنا حاطين كميه قليله من الدقيق اللي هو نص كيلو، فناخد بالنا من الخميره اللي هنحطها. احنا هنحط ربع معلقه من البيكنج باودر على الخميره الفوريه. تمام، يعني الربع معلقه دي مكونه من خميره وبيكنج باودر، يعني رشه كده بسيطه من الخميره ورشه بسيطه من البيكنج باودر، علشان ما ينفخش معايا قوي ويعلى، فالدنيا تبقى مش احسن حاجه. يعني مش بحط ربع وربع، لا، الربع معلقه دي نصها بيكنج باودر ونصها خميره فوريه، يعني ناخد بالنا من الموضوع ده جدا واحنا بنحط برضو الخميره. طيب عندك كمان ريحه الكحك، ربع معلقه كده زي ما انتم شايفين من ريحه الكحك اللي هي البهارات الكحك. دي برضو بتتجاب من عند العطار، وناخد بالنا برضو ما نزودش فيها، علشان لو زادت قوي بتغمق الكحك معايا، بيبقى لونه غامق، فبرضو ناخد بالنا من الكميه اللي احنا حاطينها. احنا مش حاطين كميه كبيره. عندك بقى معلقتين من السمسم المتحمص، انت تقدري بقى تحطي معلقتين ثلاثه، بس هو يعني معلقتين على الكميه دي هيبقى حلو جدا. والسمسم المتحمص لو انت عندك سمسم ابيض اديله ايه تقليبه كده على البوتاجاز، هتلاقيه اتحمص معاكي، بس طبعا يكون على نار واطيه خالص هاديه، عشان ما يتلسعش منك، فاي برضو يبان في الكحكايه كده ان هو مش لطيف، يعني بيبقى لونه غامق كده مش حلو. فانت كده هتحطي ربع معلقه من البيكنج باودر على الخميره، ورشه من ريحه الكحك على معلقتين من السمسم المتحمص. طبعا انا سبت لكم المقادير كده على الشاشه في بدايه الفيديو، تقدري تاخدي لها سكرين وترجعي لها تاني. بصوا زي ما انتم شايفين كده، اول ما اللون يفتح كده ابتدي هحط بقى كل المقادير بتاعتي، اللي هي الدقيق والبيكنج باودر على الخميره ورشه ريحه الكحك وكمان السمسم. تمام، وهبتدي بقى ايه اضرب كل المكونات دي على اعلى سرعه. طبعا الاول بشغل العجان على سرعه هاديه خالص، علشان الدقيق ما يتنطورش ويبهدل لي الدنيا. واول ما الاقيه ابتدى يبقى عامل زي الرمل كده، بصوا اهو كل المكونات بقى بتندمج مع بعض، هبتدي اعلي بقى العجان او المضرب الكهربائي. وطبعا في الكميات القليله دي تقدري تشتغلي بايديكي، تقعدي تبسي كده زي ما احنا كنا بنعمل زمان ايام ما كنا، بس احنا طبعا كنا بنعمله بصراحه الكحك على السخن، لان كنا بنعمل كميات كبيره جدا. دلوقتي طبعا يعني اديكم شايفين الغلا، يا دوبك بنعمل كميات قليله، فما بيبقاش محتاجين ان احنا نعمله على السخن. ان احنا نسيح السمنه يعني نعمل الكحك على السخن ده للكميات بقى، الافراح للحاجات دي. لكن طالما احنا يعني كميه قليله وتتاكل على طول، الطريقه دي بتبقى حلوه جدا. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو، اول ما يبتدي يرمل كده معايا يبقى عامل زي الرمل، هبتدي اعلي العجان، وهقول لكم على شويه حاجات كده ان شاء الله تنجح معاكي الكحك وهيطلع معاكي. بصوا دايب كده دوب بجد والله. الطريقه دي يعني بقالي حوالي 3 سنين بعمل بيها. عملت منها السنه اللي فاتت بنفس الطريقه، بس كان مقدار الكيلو. طبعا السنه دي كذا حد كلمني اعملي مقادير صغيره، علشان الناس برضو اللي حابه تفرح عيالها، والاسعار طبعا زي ما انتم شايفين غاليه جدا، يعني الموضوع مبالغ فيه. فطبعا في ناس بتبقى عايزه تعمل من كل حاجه كميه قليله. فانا عملت لكم مقدار النص كيلو، ان شاء الله هعمله من البيتي فور والصابليه. انا عملت الصابليه والبيتي فور والبسكوت، بس ان شاء الله هحاول انزل لكم فيديو، بس طبعا تكون زي ما انتم شايفين مفيش تفاعل، مفيش تعليقات، مفيش لايك، مفيش اي حاجه، يعني مفيش اي حاجه يعني تحفز او تشجع الواحد كده ان هو ينزل فيديوهات بجد. المهم الله المستعان. بصوا انا عليت كده العجان زي ما انتم شايفين. طبعا اول ما عليت حسيت ان النطوره كده، فوطيته شويه، وبعد كده رجعت عليت تاني عشان حسيت الموضوع هيبقى صعب شويه. المهم عليت العجان تاني، وزي ما انتم شايفين ده القوام اللي انا عايزاه، اللي هو يبقى عامل زي العجين ملزق كده. تمام، يعني اول ما يوصل معايا للمرحله دي اللي انتم شايفينها، هي دي المرحله اللي هبتدي اضيف فيها الميه. طب الميه بتاعتي وزنها قد ايه او مقدارها قد ايه؟ هي ربع كوبايه، المج العادي ربع كوبايه بالظبط. انا وزن الميه 50 جرام، اللي هو ربع كوبايه، لان المج بتاعي وزنه 200 جرام، فالنص 100 وربع 50. فالوزن الميه 50 جرام، بس طبعا تكون الميه دافيه تقدري تتحمليها كده بايديكي، مش ميه سخنه خالص، عشان ما تبوظ العجين، ولا ميه بارده فتخلي الخميره تاخد وقت على ما تشتغل.
تمام. يبقى كده الميه تكون فتره، يعني ميه انت مثلا ممكن مسخناها وسبتيها لما تبرد، تحطي دي كده عامله زي رضعه البيبي كده بالظبط، تقدري تشتغلي بيها. هي دي الميه دي اللي انا بشتغل بيها، يعني ما بحطش ميه من الحنفيه ولا ميه سخنه قوي. ابتدي بقى اضيف الميه زي ما انتم شايفين كده. بصوا اهو، شويه بشويه. وطبعا مش ببقى معليه العجان قوي. بصوا انا عايزه بس الميه تتقلب في العجين كله. بصوا مش مغطيه العجان خالص. هلم بس كده العجين بشويه الميه اللي هم الربع كوبايه دول وخلاص. مش هعجن اكتر من كده علشان ما يعملش عرق معايا، واجي اعمل اسوي كحكايه الاقيها نشفت معايا وما بقتش احسن حاجه. طبعا انا يعتبر كده مسرعه الفيديو، يعتبر على اول سرعه، وببتدي الم كده العجين. هاخد بس شويه اللي فوق اللي مش طايلين العجين دول وخلاص هوقف على كده. خلاص كده هو ده القوام اللي انا عايزاه. مش يعني بيتحول بقى من القوام اللي هو الملزق لقوام اقدر اتحكم فيه. بشكله بايديا كده وبعمل منه كور، وبتلاقيه سلس معاكي وبشتغل فيه على طول. يعني مجرد ما اوقف العجان كده هبتدي اشتغل. أنا بعمل كور، وطبعا انا بعمل صف وببتدي انقشه، يعني مش بعمل الكميه كلها او اهو زي ما انتم شايفين كده، علشان لو عملت بص حسيت ان دي يعني مشققه كده، فهبتدي ادمجها بايديا تاني، هترجع تاني سلسه كده وهتبقى سهله. وطبعا تقدري تتحكمي في حجم الكحكه، بس حاولي تكبرها، يعني ما تخليهاش عاليه لفوق لان هي لسه هتزيد شويه في الفرن. يعني ما تبقاش قليله خالص ولا كبيره، يعني يعني بالتقريب كده، يعني قد الليمونه كده. انا مش بحب الكحك يبقى كبير قوي. وطبعا انت تقدري تنقشيه بمنقاش، بس طبعا احنا بالنسبه لنا لو هنطلع اوردرات موضوع المنقاش ده هيبقى صعب جدا، فاحنا بنجيب البصومه دي بتتباع عند بتوع مستلزمات الحلويات، سهله جدا وبتطلع النقشه ثابته وبتخلي شكل الكحكه زي الجاهز بالظبط. هعمل بقى المقدار كله اللي هو نص كيلو، هقول لكم طلع تقريبا معايا على الميزان قد ايه. طبعا اللي بحس ان هي مش مظبوطه، طبعا انت حابه بقى يعني لو دقيقه قوي تقدري تعملي يعني توزنيهم كده على الميزان، تبقى حوالي تقريبا 40 جرام. بس طبعا يعني ده انا مش هقدر اعمل كده، لان كنت في اليوم ده بعمل برضو الصبليه وبعمل البيديفور وبعمل البسكوت. يعني ان شاء الله هحاول انزلهم لكم كده ورا بعض. بس طبعا مفيش حد اصلا بيسال ولا بيتفاعل ولا بيسيب اي كومنت. مش عارفه ليه، في ايه مالكم ناسيني كده ليه يا حبايبي، مع ان انا مش بنساكم خالص. بصوا طبعا مش بدهن الصاج اي حاجه، طبعا كده كده اصلا هو يعني السمنه اللي فيه كافيه ان هو ما يلزقش ولا اي حاجه. هناخد بالنا بقى من التسويه. بصوا زي ما انتم شايفين برضو انا اوريكم اهو اهو. يعني يا دوبك بضغطها ضغطه بسيطه اللي هي تاخد اللون تاخد الشكل وخلاص. مش محتاجه نضغط قوي، تحسوا ان هي اتبطت كده في الصاج، مش هتبقى شكلها لطيف. لا، بحاول اخليهم قد بعض. تمام. لو حاسه ان في واحده فيها تشققات كده او يعني ما دمجتش كويس، ما هو انا لازم ادمجها بايدي كده علشان السمنه تسخن كده في ايديا، فتخلي العجينه تبقى سلسه. بصوا اهي دي كده مش عجباني، فرحت واخداها عادي وعملتها تاني. فالموضوع سهل خالص وبسيط. والنص كيلو كميه كويسه. طبعا لو انت حابه تعمليه محشي بقى ملبن او عجوه هنعمله مع بعض، لان التسويه مختلفه تماما. بصوا بقى انا شغلت الفرن بتاعتي على درجه حراره 170 اللي هو يعتبر اهدى حاجه خالص. تمام. ده قلبه عجين، كله عجين، لازم ياخد وقته في التسويه علشان العجين اللي جوه ده يستوي. اول ما خد لون من تحت ابتديت اشغل من فوق، يعني ما شغلتش من فوق غير اخر 5 دقايق ياخد بس كده اللون عشان يبقى موحد كده من فوق ومن تحت. طبعا بالنسبه للناس اللي هتطلع اوردرات ما بتحطش عليه السكر البودره، انت ممكن تحطيه في كيس كده وتطلعيه مع الاوردر. انا طلع معايا بالظبط 800 جرام، يعني النص كيلو بالسمنه بكل الاضافات 800 جرام. يا رب الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش في اللايك والاشتراك في القناه وتعليقكم الجميله اللي دايما بتفرحني. ودي شكل الاطباق اللي بطلعها فوري، والكيلو ب 200 جنيه. برضه هقول لكم على تسعير